عمي هذا ابو المحل رحمه لابيك، هسه شو ما علينا، ما تدري شنو هو ذاك محلي رحمه لابيك، عبد محلي حتى مفتوح. كفرتونا بالله.